جبنا حظ جاي، جبنا حظ، جبنا حظ جاي، جبنا حظ جاي، هيا جبنا حظ جاي، انا جبنا حظ جاي، هيا انا كون فخت وارتاح، كون فخت، كون فخت، راحت كون فخت، يا ماي تزوجت كون فخت وارتاحت يما. طبعا انت عبالك متونس ومرتاح، بس دشوف حماتك شلون تباوع عليك بشمئزاز ومنقرفه، لعبانه نفسها من عندك. باوع باوع شلون دسبك بقلبها. يا باخ وبدها هسه تشيلك وتذبك من الشباك. بس المهم شنو؟ انت لازم تمشي هالليلة على خير وتعديها على خير حتى تصير الليلة الدخلة مالتك حلوة، تتذكرها عقلها بالحسنات مالتها. المهم حاول تقشمرها باي طريقه وباي شكل من الاشكال. دير وجهك. يا عمه شكو؟ يمن فدوى هالطول، اني انت نور قلبي، انت روحي وانت عيوني. اقدم لك هاي الهدية. هديه؟ هاي هديه الك مني الك. انت هاي جايب لي ساعة؟ ايه. معتازه ساعة ثاني؟ ها؟ ساعة. راح اجيب ساعة كبيرة على قدك تفيدك والله. علقيها هنا قلادة. هسه شو تريد؟ ها؟ شو تريد؟ لا شريد. تدرين شريد يعني تظلين هنا يعني. لا عاد وين اروح؟ ها؟ انا لازم ابقى يم بنتي، انا ابات يم بنتي. لا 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 عيني انا هاي اول ليلة انا ابات يمها، ما اقدر اعوفها. تباتين يمها؟ لا عاد وين اروح؟ شنو وين تروحين؟ شنو وين؟ شنو خاله؟ غير متزوجين احنا. واذا متزوجين هاي مشكلتك مو مشكلتي. خاله شكو خاله؟ خل خاله شكو؟ خاله انا مثل ابنك. مثل ابني؟ اي مثل ابنك انا. ماما لا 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 حبيبي. البيت بيه كم غرفة؟ ها؟ غرفة واحدة. خلاص انا هنام بالغرفة وتنام هنا. كانت قاعد في فندق بالنهضة. ها؟ لا شو اسوي لك انا؟ خاله مو انت نور قلبي. خاله من فدوى اروح لك. شو تريد؟ الحجي هناك. هنا عينك تعوفين الحجي سودي علي هناك، هسه صعق كلها قاضيها هناك. روحي له هناك، هسه منتظرك والله. روح هناك. تدري ها؟ يعني انت راضية؟ كيفك ماما؟ كيفك ماما؟ اني لما الحجي يبقى وحده ما كان عفتها، بس هاي الخاطر الحجي مو لخاطرك، تعرف اني كل الزين اصلا ما اطيقك، بس يلا شو اسوي؟ يلا انا اطيقك يما فدوى اروح لك يما. يعني اروح؟ اروح لك فدوى يما. سلمي على بابا. اسلم لك على بابا. اسلم لك على بابا. يلا تعالي قعدي عين بابا. يما تاوي نفخت وارتاحت. شنو؟ تاوي نفخت وارتاحت، تاوي نفخت وارتاحت. يما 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 ما مصدق. حديقة زهرة تصبح وارد بيها، حديقة زهرة قلاش. خلينا نمشي، كانت تظلي كأنك ابو بريس. لا تنسى ابو سلعوم، باكر الصبح ارجع لك بخطة حتى تخلص من عمتك. اتلو.